بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم 15/5/2024 نقوم بتجهيز الوجبات للنازحين عندنا في قطاع غزة بتبرع كريم من مؤسسة براستكس. ثانك يو براستكس وجزاكم الله خيرا. سافر بنا يا نور، حلق بنا في سماك، لامس شغاف الصدور، فالروح ملك سناك. هنا بعمر الزهور جيل هواه هداك، طاب اللقاء والشعور على بساط ضياك. سافر بنا يا نور، حلق بنا في سماك.